لنستقبل الشاعر المبدع والقريب والحبيب علي المنصور، فاستقبلوه بكرمكم بالتصفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل العمارة قواكم الله ومساكم الله بالخير، والله يساعدكم، وإن شاء الله ما تعبتوا، وإن شاء الله ما نطول عليكم، احنا بخدمتكم. أنا الله شاهد عندي سوالفة صغيرة، وهذا الزلمة هنا هم حلفني أقراها. تأمر تدلل، وعلي صوتي عالي، السمعة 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 وعلي السمعة. الزلمة اليوم مسير علي، قال لي اليوم وين انت بالليل؟ قلت له والله انا اليوم عندي مهرجان بالعماره. قال لي اقول لك انت تدري سيد مقتدى مهددينه لو ما تدري؟ اسمع مني. قال لي عم انت تدري سيد مقتدى مهددينه لو ما تدري؟ قلت له والله يا عمي ما ادري، بس دريت من الفيسبوك. فقال لي يا ريت تقول على المنصة، قلهم التيار الصدري يقولون حتى نسواننا نطلقهن بعلي بن ابي طالب اذا صار شيء على السيد. فانا اقول ها يا بزر الغانمه، ها يا بزر الغانمه وطق الرصاص، ها للحكومة، هاي للحكومة، خافوا ببالهم شيء منا منا يلعبون بذويلهم. وعلي بن ابي طالب اكره الحكومة مثل ما اكره يزيد. ها ها يا بزر الغانمه وطق الرصاص، الراي راي الريح لو رف العلم. انت ابو هاشم ابو الطق الثقيل، حيل توجع طقتك كان بيها سم. قالوا من الذبح ثوبك بي حمار، هو المعذب نشوف بثوبه دم. المال عرفه يقول وجه البر رخيص، وهي فطنة وشامة البر الخيم. الفيض المايع لظنه يلاوي ديك، عم متوهم ترى السيد بلم. أنا من رخصة أستاذي وصديقي المهوال الكبير صادق شويع، ومن رخصة الكبير وأستاذي وصديقي قاطع المياحي، أترخص منكم، راح أقرأ لي هوسة. أسولف لك بس اسمعني، مشي عليك العباس أخو زينب. أسولف لك سوالف على الميمونة، أسولف لك سوالف على الميمونة، على وادم تحس قصورهم موكب، ناس قصصها مرطوبات جنهن حب، وادم لو تناشدهم، وادم لو تناشدهم شلون يبين الزلمة، يقلوا لك حالات الزلمة شيخ يصير وشيخ الشيخ المعذب. اولاد الراعي صير شيوخ، هون كان الراعي معذب، هون كان الراعي معذب. اولاد الراعي صير شيوخ، ان كان الراعي معذب. ارد اسمع، هون كان اولاد الراعي صير شيوخ، ان كان الراعي معذب. اهو اولاد الراعي صير شيوخ، ان كان الراعي معذب. صعبة عليك، صعبة عليك والله. صار بسيطة. خلنا اسولف لكم بعد سالفة، باعتبار انه انا سولفت على البرلمانيين، وخلنا طوخ على هاي الوادم اللي يقول عندهم جنة ما عندهم بيوت، اللي بالخضراء. هذا جاري اشقد شريف بالعباس تسمعني وانا بخدمتك. هذا جاري اشقد شريف، بالسنة الاولى بمحرم سوى موكب، وبالسنة الاخرى بمحرم رب لحية، وبالسنة الفاتت علينا رشحوه للبرلمان، وهسه ماكو بابا موكب. انا ما ادري طلبوا الولد غزل، تحبون الغزل ما ادري ما تحبونه، بس انا على قولة مظفر النواب يقول ارد اشمك من غميجك، انا اسولف بالغميج. على الراس، على الراس. يا هالماشي، يا هالماشي برفيج الروح، ارد اسمع الجناس. يا هالماشي برفيج الروح، وانا ليل وينسمع للناي. وانا يا هالماشي برفيج الروح، وانا ليل وينسمع للناي. وانا بعرسج خلصوها ردح، بعرسج خلصوها ردح، وانا قاضيها لطم باثنين ايدي. يا المن جفاك، الله زينه مو زينه، يا المن جفاك الناس تبكي على حالي، وين الله وتصيرين ام الجهالي. اعذريني، اعذريني، عفت رمانك وباطن بجف قماش، وكان بيوتهن جفي. تتذكرين يا الطول عليك الحاف، اندل كل قطن متروك والعب بي، احب سوالف النداف. يا العذراء افورك بيدي وتخدرين، واعيش اللحظه متجبجب، وظلاك الندم بالروح، هي ساعة ابليس شبيه متأدب. ظل وياي، ظل وياي شمليني ذنب بي حظ، شفتك واشتهيت النار، ومر بي الخدر كترين، لو يجبل نبي ما بي حيل انهض. اللي ينام بسدك يطول يا كوسر في، اللي يكض رمانك يفهي، يشوف الدنيا بس عاقول. خادم، بس خلنا نتذكر الدخول. ها صح، ابليس متربع براسي، ودنيا ظلمه يغار من عدها الكحل، وصوت ماكو تسمع احلام الجوارين بغرفتك، وانت يمي رحمه لامك مشتهي نسوي ذنب. يا مجيك، يا مجيك، اشما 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 يكبر زرع وش ما كثر محصول، كان العمر يرجع يصغر الفلاح. يا قلب شبيك بعد لا تصير آدم لو شفت تفاح، لو ما بابهم مقفول ما ينغر علي مفتاح. يا مجيك بشوق وتردني، يا مجيك بشوق وتردني، وخاطر تكسره ولا تقول اجبره. كل امنياتي يصبح لاهلك نسيب، كن البنات رجال بس انت مره. جسمي من نجفيت نحلان وسليب، في سباق الوزن غلبتني شعره. انسان لكن فيا من طبعك يذيب، ما انام الليل لابد اسهره. ليل ويحب جيتي الشخص الغريب، الما قدر تحميه يطلب نستره. الدنيا وش الدنيا لو شح الحبيب، شما تضوي المقبره تظل المقبره. التوزيع والبث الشبكي الخادم حيدر هاجر. حيدر هاجر.